بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 110 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. بنو قينقاع زي ما اتفقنا الحلقة اللي فاتت إن هم كانوا بيثيروا القلاقل وما كانوش بيلتزموا بالمعاهدة اللي حصلت بينهم وبين سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. الكلام ده كان من قبل غزوة بدر. بعد بقى غزوة بدر إيه اللي حصل؟ اليهود لقوا ان ربنا نصر المؤمنين نصر مؤزر في ميدان بدر، وانهم بقت لهم عزة وشوكة وهيبة في قلوب القاسي والداني، يعني البعيد والقريب. الغيظ قطع قلوبهم والعياذ بالله، وبينوا الشر والعداوة وجهروا بالبغي والأذى، وكان أعظمهم حقد وأكبرهم شر واحد اسمه كعب ابن الأشرف. الشخص الكريه ده له حكاية سيئة جدا هنحكيها بعد ما نخلص غزوة بنو قينقاع إن شاء الله بإذن. كمان شر طائفة من طوائفهم الثلاثة هم كانت طائفة بني قينقاع، يهود بني قينقاع، ودول كانوا ساكنين جوه المدينة في حي اسمه بنو قينقاع باسمهم، وكانوا صاغة وحدادين وصناع الظروف اللي هي المكان اللي بيحطوا فيه الأسهم، يعني الجراب بتاع الأسهم أو السيوف أو السيف، والأواني كانوا بيصنعوها والحاجات دي كلها. المهم إن كانت حرفتهم إيه؟ الحدادة. والحرفة دي كانت سبب في إنهم كل واحد عنده سلاح في بيته، لأنهم بيصنعوا الأسلحة وعندهم آلات الحرب، فكان عندهم عدد من المقاتلين حوالي 700 مقاتل. وكانوا طبعا بما إن هم حدادين وعندهم مقاتلين فكانوا أشجع يهود المدينة، وكانوا أول من نكث العهد والميثاق من اليهود لأنهم كانوا شايفين نفسهم. فلما فتح ربنا سبحانه وتعالى المسلمين في بدر اشتدت طغيانهم وغزهم وتوسعوا في تحرشاتهم واستفزازاتهم، فكانوا بيثيروا الشغب ويتعرضوا بالسخرية للمسلمين، وكل ما يدخل عندهم حد في السوق من المسلمين كانوا يواجهوه بالأذى، ولدرجة ان هم بدأوا يتعرضوا للنساء المسلمات. ولما تفاقم أمرهم واشتد بغيهم جمعهم النبي عليه الصلاة والسلام ووعظهم ودعاهم للرشد والهدى وحذرهم من البغي والعدوان، ولكنهم ازدادوا في شرهم وغطرستهم وما سمعوش. في عن رواية عن أبو داود وغيره عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا يوم بدر، يعني لما انتصر عليهم وقدم المدينة، جمع اليهود في سوق بني قينقاع، يعني هو راح لهم لغاية السوق بتاعهم، فقال لهم إيه؟ يا معشر اليهود أسلموا قبل أن يصيبكم مثل ما أصاب قريش. بيقول لهم يعني اديكوا شفتوا اهو اتعظوا. قالوا له إيه بقى البجاحة؟ يا محمد لا يغرنك من نفسك أنك قتلت نفرا من قريش كانوا أغمارا يعني جهلة ما يعرفوش القتال، كانوا أغمارا لا يعرفون القتال، إنك لو قتلتنا لعرفت أن نحن الناس، يعني اللي انت قابلتهم دول ما كانوش بني آدمين، وأنك لم تلقى مثلنا، ولو أنك قتلتنا يا محمد لعرفت أننا يعني لو قتلتنا عرفت أن نحن الناس، يعني لعرفت أن احنا مش زيهم. يعني بيتكلموا طبعا بكلام وبلهجة فيها صيغة تهديد لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. فما كان إلا إنه إيه؟ ربنا سبحانه وتعالى أنزل إيه؟ آية: قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. كان الآية بترد عليهم رد صريح ان انتوا هتغلبوا وتحشروا. غير كده كمان انه ايه؟ اعلان عن الحرب. معنى الآية دي انه اعلان عن انه الناس دي هتحاربوها وهتغلبوها. اصلا اجابة بنو قينقاع على النبي عليه الصلاة والسلام كان برضو اعلان عن الحرب. انت لو قتلتنا انت ما تفكرش ان انت يعني كده عشان حاربت شوية دول انت هتقدر علينا، لا، انت لو حاربتنا هتعرف ان احنا ايه؟ ناس تانية وحاجة تانية. لكن النبي عليه الصلاة والسلام كظم غيظه وصبر وسكت وما ما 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 بدأش برضو بالحرب، برغم ان الآية كانت بتقول ان انتوا هتتغلبوا وهتروحوا جهنم كمان، يعني هتتغلبوا في الدنيا وفي الآخرة. فالمهم المسلمين
فضلوا مستنيين لما يشوفوا طيب ايه هنوصل لايه مع اليهود، مش هنبدأ احنا. اليهود ازدادوا، وخصوصا بنو قينقاع ازدادوا جرأة، فكل شوية يثيروا في المدينة قلق واضطراب، وهم اللي راحوا لحتفهم بنفسهم، هم اللي فضلوا يعملوا القلق لغاية ما أخذوا على دماغهم في الآخر وسدوا على نفسهم أبواب الحياة. آخر وقعة حصلت كانت القشة اللي قصمت ظهر البعير زي ما بيقولوا، خلت المسلمين يقوموا الحرب على بنو قينقاع، لأن الحادثة دي ما كانتش ينفع لها رد غير الحرب. إيه اللي حصل؟ حادثة المرأة المسلمة، لو تسمعوا عنها، لو حد فيكم عارفها، كانت في السوق بتاع بنو قينقاع عند الصائغ، وقاعدة قدام الصائغ، فكانوا هم كانت مغطية وشها، وهم اليهود بيحاولوا يخلوها تكشف وشها وهي رفضت، فراح الصائغ الخسيس مسك طرف ثوبها وراح وراها من غير ما تاخد بالها، مسك طرف هدومها وراح ربطه في ظهرها كده بحيث انه ايه رفعه، فلو قامت وقفت هتتكشف. وفعلا هي مش واخده بالها، فلما قامت وقفت انكشفت سوقتها، فضحك عليها اليهود فصرخت. فكان في راجل مسلم في الوقت ده في المكان حوالين الست دي، فلما سمع صرختها نط على اليهودي قتله على طول. ما هو انت مش بتخوض في الاعراض وبس، ده انت بتكشف عورة النساء، يعني ده ايه؟ ده تحرش سافر. فقتلوا. فطبعا ده قاعد في قلب اليهود، فاتلموا عليه قتلوه. ايه اللي حصل؟ اهل المسلم استصرخوا بالمسلمين واستنجدوا بيهم عشان ياخدوا لهم بطار ابنهم اللي قتلوه اليهود. ومن هنا اندلعت شرارة الحرب مع اليهود في غزوة بني قينقاع. النبي عليه الصلاة والسلام طبعا لما عرف بالواقعة وعرف باللي حصل، أخذ الجيش بتاعه وبدأ يتحرك ناحية المكان اللي هو الحي اللي ساكنين فيه بنو قينقاع، اللي هو اسمه حي بنو قينقاع. النبي عليه الصلاة والسلام ولى على المدينة أبا لبابة بن المنذر ابن عبد المنذر، وراح لليهود في مكانهم. كمل الحلقة الجاية إن شاء الله.